يلا بسم الله. استلمت الشيفت. انت يا نصابين يا حراميه. هو شيفت باين من اوله. ايه يا استاذه في ايه؟ بقى انا بعت لك الواد وانت عشان شايفه عيل صغير تضحك وتنصب عليه. اضحك على مين وانصب على مين؟ انا لسه مستلم الشيفت اساسا. كمان عايز تكذب وتفلت منها. طب ايه اللي حصل لكل ده؟ هقول لك انا اللي حصل. بص كده شوف لي بكام دي ب 49 جنيه. وبتكذب كمان قصادي. بص كويس يا دكتور، ولا النضاره دي مش شغاله. انت بتعامليني زي امي ليه؟ طيب ايه يا ب 49 جنيه مالها؟ مكتوب كام؟ 48 و75 قرش. قولي والله. انا هكذب عليك وانا كدابه زيك؟ يعني انت جايه وعامله ده كله عشان ربع جنيه؟ ايه لا، عشان انا بقول لك ان هي 48 75 قرش وانت بتقول لي ان هي 49. يعني عشان ربع جنيه؟ اقول لك حاجه، نص جنيه اهو. كان فيه النص جنيه ده من الاول وانت بتحسب الوقت. يا ستي هو في حد بيتعامل برباعه اصلا لحد دلوقتي؟ مش مكتوب عليها 48 75 قرش. بس معاكي فلوسك؟ اتفضلي. طب بقول لك يا دكتور، عايزه ايه؟ في دواء تاني كده كنت عايزاه. عايزه ايه؟ عايزه اشد الابرام. ماشي، شريط الدوليبرام ب 9 جنيه ونص. اتفضل. ايه دي؟ ايه معيش فك؟ معكيش فك؟ عايزه تبقى 4 جنيه ونص؟ ده انت دخلتي خليتيني حرامي ونصاب على ربع جنيه. اسمع مني يا دكتور، ال5 جنيه دي وانا هكتم في المنطقه على اللي انت عملته مع الواد. ايه اللي انا عملته مع الواد؟ بتقولي ايه؟ لما يسمعوا انت دكتور حرامي مين هيخش لك هنا؟ انا ماليش دعوه، انا عايز ال4 جنيه ونص. ايه يا دكتور انا زبونك، يعني انت بتتكلم معايا في 4 جنيه ونص؟ يا ست انت اتكلمتي معايا في ربع جنيه من شويه. اتكلمت معاك ان العلبه 48 75 قرش. بقول لك ايه، انت بقول لك بتتكلم معايا في 4 ايه، جنيه ونص. بس خدي يا ستي الشريط وانا هدفع ال4 جنيه ونص من جيبي. ما انت طلعت طيب وامير اهو يا دكتور، والله كل لما اشوفك اشوف وشك القبور واقول محترم. اي حد يبقى في اي حاجه هبعته عندك يا دكتور عشان طيبه قلبك دي. طب يا ستي شكرا. انا لسه معايا 5 جنيه في المحفظه. ما تشوف كده علبه اللبن اللي وراك دي بكام؟